La septième question, donnez les rangées équivalentes à la rangée 1, 1, 1 par application du groupe GP1. Donc la septième question, قال لك اعطيني les rangées équivalentes à la rangée 1, 1, 1. هنايا بغيت ننبه لواحد الحاجه. دونك درنا ميم كيستيون في ليكزامان اللي خدمنا ديال 2016 داكوغ مي هذيك لا ميثود باش خدمنا ني با توجور جوست. ما كنصحكمش تخدموا بها دونك كنصحكم تخدموا بهاد لا ميثود اللي غنديروا دابا داكوغ. دونك هذيك لا ميثود اللي خدمنا ني با توجور جوست وماشي ما تعطيكمش دونك لا بون ريبونس دونك ديما فيت اتونسيون. دونك كيفاش غنجاوبوا على هاد لا كيستيون لي رونجي ايكيفالونت على رونجي 1 1. دونك اشنو غندير غناخذ غنابليكي على هاد لا رونجي تو لي زيليمون دو سيميتري اللي عندي في لو جروب. دونك غنبدا بلاكس 4 داكوغ. ميم كيفاش غنابليكي غندير لا ماتريس ديالو لا ماتريس ديال لاكس 4 قلنا لاكس 4 لي سويفون او زد دونك 0 0 دونك 1 داكوغ. هنايا 0 0 هنايا قلنا كنديرو كوس ديال بي سور دو سي 0 لا سي 0 لا سي موان سين ça veut dire غتكون موان 1 et لا سي 1 كتعرفوا لا ماتريس ديال لانكس دونك لاكس 4 داكوغ. ابري كنضربها في هاد لا بروميير رونجي دونك في هاد لا رونجي اللي بغينا دونك 1 1 1 دونك ايغال كنحسب هاد لا ماتريس اش غتعطيني دونك 0 فوا 1 سي 0 موان 1 فوا 1 دونك سي موان 1 بلس 0 فوا 1 سي 0 ça veut dire هنا غتكون موان 1 داكوغ. دونك لا سي 1 فوا 1 سي 1 بلس 0 بلس 0 ça veut dire سي 1. Là, c'est 0 fois 1, c'est 0, 0, plus 1 fois 1, c'est 1. D'accord. Donc, quand j'ai quelque chose, donc c'est 1, ça veut dire c'est la première rangée équivalente. Et c'est 2. D'accord. Après, puisque c'est l'axe 4, l'axe 4, donc il a un point. L'axe 4 a 2 points. 1, 2, 3, 4. L'axe 4 a 4 des rangées équivalentes. Donc, on a 2, on a 2. D'accord. Donc, moins 1. Donc, 1, 1. Après, donc, غنضرب عاوتاني في هاد لا ماتريس. دونك غناخد هاد لا ميم ماتريس دونك ديال لاكس 4 باسكو مازال خدام في لاكس 4 دونك سي 0 موان 1 0 دونك 1 0 0 0 0 1 غندير عاوتاني لا مولتيبليكاسيون دونك كنلقى هاد الريزولطا دونك كنسميها دونك هادي جوج سونيكو جوج عاوتاني دونك هادي 3 داكوغ. دونك ها لا بروميير رونجي ايكيفالون ها لا دوزيام ها لا تروازيام باسكو هادي هي هادي لا تروازيام. اشنو كندير كناخد عاوتاني هاد لا تروازيام كنضربها في هاد الماتريس دونك سي لا ميم شوز دونك زيد هاد 3 دونك درت عاوتاني في لا ماتريس عطاتني 4 داكوغ. قلنا بلي انا لاكس 4 بيسك كيعاود ليا لو بوين 4 فوا دونك عطاني 4 ديال لي بوزيسيون 1 2 3 اي 4 مزيان. دونك ها 4 لقيتهم اشنو غندير من بعد دونك هاد 4 لقيتهم ابارتيغ من لابليكاسيون ديال لاكس 4. دابا غندوز غنابليكي لاكس 2 غنابليكي لاكس 2 suivant او اكس دونك غنابليكي لاكس 2 suivant او اكس دونك غنابليكي tous les axes l'axe 2 suivant او اكس l'axe 2 suivant او y et les axes 2 suivant les bisectrices داكشي هما وبلا هادوك هما لي زيليمون سيمتري اللي عندي. دونك لاكس 2 suivant او اكس ميم شوز كيما درت لاكس 4 دونك غندير لا ماتريس ديالو داكوغ ملتيبليي بار دونك هذاك 1 1 1 ايغال مي هو غنعاودو اون سول فوا علاش لان الا درت واحد لو بوين هنايا ياك ودرت ليها ليماج بارابور هاد لاكس 2 غيعطيني هنايا دونك عاودها ليا اون سول فوا دونك غيعطيني واحد لا رونجي. دونك هذه هي لا ماتريس ديال 2 باغاي لا او اكس ضربتها في 1 1 1 لا رونجي اللي عندي لقيت هذه دونك هذه هي دونك ان اوتر نشوف ياك ما تعاودش هنايا 1 موان 1 موان 1 ما عنديش 1 موان 1 موان 1 هنا دونك غنجي غنزيدها لهاد لي بوزيسيون لي رونجي ايكيفالون دونك ها هي زدتها في لي رونجي ايكيفالون اللي لقيت. ابري غندوز غنابليكي 2 باغاي لا او y دونك 2 باغاي لا او y. اشنا هي لا ماتريس ديال 2 باغاي لا او y دونك هي دونك 1 0 0 0 0 ابري هنايا كوس في اللي هي سي بي سي 1 سي موان 1 ياك هنايا سي 0 هنايا سي 0 هنايا سي موان 1 داكوغ. ميم شوز غنملتيبليها بار 1 1 1 وغنلقى دونك عطاتني موان 1 1 موان 1 غنشوف ياك ما تعاودش هنايا موان 1 موان 1 دونك هنايا ما عنديش 1 موان 1 موان 1 دونك غنجي غنزيدها في الاخر غنزيدها في هاد لي بوزيسيون دونك دابا لقيت 6 داكوغ. شنو بقى ليا ما ابليكيتوش بقى ليا لي بيسيكتريس دونك لا ماتريس ديال اناكس 2 باغاي لا اكس بلس y بمعنى هذا يعني البيسيكتريس هاد البيسيكتريس هي هذه هي 0 1 0 1 0 0 0 0 موان 1 هذه هي لاكس ديال اكس 2 دونك سويفون لي بيسيكتريس. دونك اشنو غندير غنملتيبليها بار دونك لا رونجي 1 1 1 غتعطيني عاوتاني نشوف اش غتعطيني دونك 0 فوا 1 سي 0 1 فوا 1 سي 1 0 فوا 1 سي 0 ça veut dire c'est 1 ici 1 فوا 1 c'est 1 et ici c'est moins 1 داكوغ. دونك عطاتني هذه نشوف هذيك ما تعاودتش هنا 1 1 موان 1
Donc 1 1 moins 1 ما عنديش في هاد ليسي رونجي كيفالون لي لقيت دونك غناجوتيها. دونك ensuite غنجي غنابليكي عاوتاني لاكس 2 parallèle à x moins y donc l'autre bisectrice. دونك لا ماتريس ديالها هي هادي 0 moins 1 0 moins 1 0 0 0 0 moins 1 هي بحال هادي مي كلشي غيكون موان 1 داكوغ. غنملتيبليها باغ دونك 1 1 1 وغنشوف اش غتعطيني. دونك غتعطيني دونك 0 fois 1 c'est 0 moins 1 fois 1 دونك غتعطيك moins 1 après moins 1 fois 1 دونك غتعطيك moins 1 après غتعطيك moins 1 دونك غتعطيني moins 1 moins 1 moins 1 غنشوف ياك ما كايناش هنا. دونك الا شتي دونك ما كايناش دونك غناجوتيها لهاد الرونجي ايكيفالون. دونك فينالمون لي رونجي ايكيفالون على رونجي 1 1 1 هما هادو. دونك هما هاد 8 ديال لي رونجي هاد لي 4 حصلت عليهم ابارتيغ من لابليكاسيون ديال لاكس 4. هاد لي دو بالخضر حصلت عليهم ابارتيغ من لابليكاسيون ديال لاكس دو سويفون اكس اي سويفون ايغريك. هاد لي دو اخرين بالروج حصلت عليهم ابارتيغ من لي بيسيكتريس. دونك لا بون ميثود باش انك ديما تحدد لي رونجي ايكيفالون ا ان رونجي هي تابليكي تو لي زيليمون دو سيمتري اللي عندك. دونك يعني شنو خاصك غير تعرف لي ماتريس دو شاك اليمون. الا كتعرف لي ماتريس دو شاك اليمون يسوفي انك غتاخذها غتملتيبلي غتلقى و ابري غتاجوتي داكوغ.